السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. أولا وقبل كل شيء، صلوا على رسول الله حبيبنا ورسولنا وشفيعنا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي، ولينا لكم فيديو جديد، هذا الجزء الثالث لهذا السقف تاع الصالون تاعنا هذا. اليوم غادي نوريكم كيفاش نخدموا هذا ال carreau تاع الوسط وكيفاش غادي نديكوريوه بهادو الباكيطات تاع ال deux traits. كما قلنا لكم في الفيديو السابق، هنايا في البلاكه تاعنا درنا زوج تاع ال plaques تاع 30، درنا على كل جهه درنا 60. سما من الباكيطه هذيك تاع 6 سنتيم هذيك الباكيطه تاع ال carreau اللي غادي نخدمو في الوسط درنا 60، باش ال LED تاع برا ولا تاع الداخل يجيو بعض على بعضهم 60، كيما راكم تشوفوا هنايا. هذا كيما نقولوا السطر الزاوج، بلاكه الزاوجه. هنا خوتي راكم تشوفوا هاد البلاكه صغيره هادي كانت عندي بلاكه تاع 30 وكسيتها على زوج طول، هي عليها راني ندير هادو تاع ال 15، هادو كيما 30 كيما ال 15. المهم حنا غادي نعاودو نديو العبارات هنا تاع ال carreau تاع الوسط. الاماكن اللي دير فيهم la filasse باينين، كيما نقولوا حنايا كيما هادي هنايا اللي قدير منا ومنا وفي الوسط على جنابو في الوسط. المهم انت لما تكون مطول في هاد ال métier هذا وتكون قاضب العفاسي وكاع، تولي تعرف وين دير la filasse، تبقى تميز كيما نقولوا حنايا البلاصه اللي راها مقضوبه مليح مع البلاصه اللي ما راه خاصها la filasse. هاد الصوالح مع الوقت تولي تعرفهم، وهي زعما كل ما تكثر la filasse حاجه مليحه. ال plafond يجي متين وما تخافش عليه كاع. كيما انايا نفضل باش ندير ما بين فيلاصه وفيلاصه ندير 50 ولا، وكي نشوف بلاصه زعما نعرف بلي هذه بلاصه ثقيله وكيما نقولوا حنا تعرف بلي هذيك البلاصه اللي قلها ترونفورسيها نزيد لها، ما نعكسش عليها، ندير زوج فيلاصات 3. المهم هذيك البلاصه نقلع منها الشك، وهذه مع الوقت تتعود عليها تولي تعرف هاد الامور. عبر القناة. عند الباكيطه. هنا درت زوج تاع les vis، وحده منا وحده منا، باش نبلاصي فيهم ال cordax ونطراسي الخطوط تاوعي. شوفوا دير زوج تاع les vis، واحد منا واحد مقابله من الجهة اللي من هنا. vis واحد يتراسي لك جوج جهات، كيما داك ال vis اللي من يتراسي الخط اللي من هنا واللي منا، وهذا يتراسي العرض اللي منا والطول اللي منا. تكون متراسي القناة حسب لهم الباكيطة تاع 6 سنتيم هذيك اللي راح. وهنايا غادي نوليو نركبو هذيك الباكيطة تاع 6 سنتيم هذه، نركبوها هنا في ال carreau الوسطاني هذا كما تشوفوا بالطريقة هذه. هنا الباكيطه كي تحطها كيما هكا، دير لها la filasse مع البلاكه، شغل تخيطها كيما نقولو حنا، تخيطها مع البلاكه. ومن بعد كي نجيو نديرو الديكور تاعنا رانا باغيين نديروه مع هاد الباكيطه، تولي تعاود تولي دير la filasse تعلقها في ال plafond، تسمى يولي هذا شاد هذا، كلشي مقدوم مع بعض وكلشي حاجة رافده حاجة، ما كاش حاجة تقعد معلقه ولا، خاص كلشي يكون معلق باش ال plafond تاعك ما يعواش وما يطيحلكش من جهة ويهود من جهة، خاص ال plafond يقعد ثابت. شوفوا انا كي راني خيطها ب la filasse. خوتي المتتبعين تاعنا اللي ما راش مشترك يشترك معنا في القناة ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. هنا غادي نركبو الباكيطه تاع deux traits بعد ما قصينا على 45 degrés من هنا ومن هنا بالطريقة هذه. الباقيطة هادي في وسط ال carreau باش يجيو هادوك الخطوط دايرين قاع مع بعض. هي تقص 45 degrés، هذه حاجة باينة، زعما 45 degrés c'est obligé. خوتنا هذا الفيديو راني دايره الجزء الثالث، اللي باغي يعرف كيفاش بدينا هذا ال plafond، كيفاش تمشينا معاه، يولي les vidéos تاع اللي قبل ويتفرج الجزء الاول والجزء الثاني اللي باغي يستافد. هذا هو ال carreau تاعنا خوتي كما راكم تشوفوه. هكا مازال ما تفيناش، المهم هذا هو الشكل اللي رانا نحوسو عليه. دروك غادي نقلعو في finition كما راكم تشوفو. هنايا ال plaque كما راكم تشوفو مازال راه كاين les joints وكاع. هنا ما غاديش نفينيو كيما les plafonds اللي فاتو، هنا غادي كيما نقولو حنا ندريسيو، هنا نعطيوها واحد ال couche شويه تكون غليظه، ماشي غليظه بزاف، المهم couche مليحه و plâtre يكون مليح يكون متين. ندريسيوها كاع ومن بعد نعاودو نعطيوها couche تاع finition باش نرطبوه. خاص couche تكون شويه متينه باش يتبلعو هذوك les joints، كاش حفر ثاني يتبلعو كاع. وهذه بلاصه كيما نقولو حنا عليها العمده، خاطرش هنايا غادي يضرب الضو تاع ال LED، تسمى خاصها تكون مخدومه finie مليح. المهم خاوتي، هذا اللي راه كاين في الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله نكملوا هذا ال plafond، ربي يوفقنا ان شاء الله ونكملوه ونوريكم كيفاش يخرج. المهم كاع اللي راه يتفرج فينا ومتتبعين تاعنا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا وتكون عجبتكم خدمتنا. الا عجبتكم خوتي ديروا لنا j'aime و abonnez، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.